اهلا اهلا، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين مزيانين. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، روتين جديد. غادي نشارك معكم روتين من الروتينات اللي كندير مرة مره، مرة في السبت، مرة في الحد، ملي كيكون راجلي جالس من الخدمه. المهم البنات راه ماشي دائما، قلت لكم مرة مره، ودائما كنقول لكم مرة مرة ما فيها باس. المهم دابا اول حاجة غادي نبدا بها وهي الكيك ديال التفاح اللي كيجي ساهل ماهل دغيا كيوجد. عندي غير جوج ديال البيضات، كاس مع مرش ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت، وكاس مع مرش ديال السكر سنيده، واحد شوية ديال الملحه، جوج ديال الفرماجات، ديروا اي نوع بغيتو ولا النوع اللي كيبغيو وليداتكم. وعندي هنايا كاس مع مرش ديال الحليب. غادي ندير كلشي في Moulinex ولا ضراب ولا mixeur، المهم اللي بغيتو. ضربوهم هكذا مزيان وغادي نديرهم في واحد ال bol. غادي نزيد هنايا جوج كيسان معمرين ديال الطحين، بطبيعة الحال يكونوا مغربلين. غادي نزيد الكاس الاول وغادي نحرك، وغادي نزيد الكاس الثاني، وغادي نزيد معاه هنايا جوج خميرات حمر ديال ايديال. صافي هنا عندي الفران مسخن على درجه حرارة 180، كنشعل عليه البنات غير من التحت، وكنطلع اللاطه الفوق اولا الصينية الفوق باش كندخل الكيك ديالي. هنا من بعد ما خويته في ال moule اللي دهنته غير بالزبده. بالنسبة لهاد المولات البنات راه كيديروا 30 درهم في بيم، كيجيبوهم مرة مرة الصراحة زوينين، ما كيلصقوا ما كيحرقوا، يعني كديري غير الزبدة ولا الزيت كيجيو زوينين. علاش انا كندير الزبدة؟ لانها كتعطي واحد اللون مذهب في الجناب ديال الكيك كيجي زوين. غادي ندير قطع ديال التفاح وغادي نرشه هنا بسكر سنيده وندخلها طيب كما قلت لكم حتى كنشم ريحه ديالها ولا كتحمر مع الجناب، عاد كنشعل عليها واحد شوية الفوق وصافي. هنا من دخلتها طيب زدت هنا باش غادي نحضر هاد الجبن. هنايا البنات كما شفتوا درت الجبن ديال الجبلي وعندي les dames fumées. المهم انا جبت جوج انواع. المهم البنات نتوما اللي كان عندكم في الثلاجة او في ال congélateur جبدوه، انا اللي كيكون عندي ملي كنبغي ندير هاد الفطورات هادو كنجبدو. صافي هنايا درت كما شفتوا الفواكه الجافه، الفخوماج حمر، اللوز كركاع، شوية المشماش، شوية ديال الكيوي وصافي. هنا من بعد ما طابت الكيكه ديالي وهي سخونة، اما كندهنها بال nappage اولا بال confiture. هنا دهنتها انا بال confiture. صافي غادي ندهنها وغادي ندير فيها هاد les fruits rouges. كما قلت لكم دائما ملي كنلقاهم رخاصين كنجيبهم، بلا ما كنغسلهم كنديرهم في ال congélateur. مين كنبغيهم كنجبدهم وكنغسلهم، عاد كندير بهم داكشي اللي غادي ندير. صافي هنايا غادي نصايب حتى هذا، نصايب حتى يا ربي البنات راه كنت خارجه وجيت وعييت والله القسم، مش كيت عليكم، ما كنبغيش نعطيكم الطاقة السلبية، وعييت وقلت ضروري حيت هاد la vidéo كنت غادي نحطو البارح وكنت غادي نحطو البارح واليوم قلت لا ضروري بعدا غادي نحط لهم la vidéo. غير جيت شربت واحد الكاس ديال اتاي، كلت شوية بطبوط سخن لي غير راجلي مسكين، بطبوط مع شوية العسل وشوية زيت العود، وجيت باش نقد معكم la vidéo. قلت لا نحط لهم ان شاء الله اليوم فيديو باش ما كان. صافي كما شفتوا درت دوك les toasts فيهم البيض وفيهم l'avocat اللي عصرت عليها شوية الحامض باش ما تكحلش. وصافي دابا غادي نسخن الرزيزه ديالي. الرزيزه البنات باش ما تيبس لكمش. المهم انا كنشارك معكم الطرق اللي كندير اولا طريقتي، كنفورها باش كتبقى زوينة، كتبقى بحال يلاه صايبتيها. صافي شوية مع العسل. انا بالنسبة لهاد les tasses هادو درت فيهم الياغورت ديال ال fraise ودرت فيهم حتى هما les fruits rouges مع العصير. المهم قلت لكم اللي كان عندكم حطوه، الصراحة كيجي فطور زوين بزاف. هنا راه ما فطرنا حتى لديك 11:30. كما شفتوا هادو هما les toasts، شي وحدين درت عليهم البيض والفرماج، شي وحدين درت عليهم الفرماج l'avocat والبيض. المهم قلت لكم البنات ما ديوش عليا والقسم الا عييت. صافي هنا غادي نوجد واحد الكاس ضروري يكون كما كنقول مشحر دايز والكلام. هنايا من بعد ما فطرنا كما قلت لكم مع دايرين اننا غادي نخرجوا نتغداو على برا. المهم انا جمعت الكوزينة، لوستي كتجمع من على برا وانا كنجمع هنايا، كندير لا في la vaisselle، راه درتو في la vaisselle واللي غسلتو بيديا غسلتو، كنقص عليه يعني ما غاديش نخلي الروينه البنات حتى نرجع باش نخرج وانا مهانيه. la vaisselle غادي دير شغلها، غادي نجمع la cuisine، غادي نجمعها كاملة. وكما قلت لكم لوستي راها كتشطب وكتجمع على برا وانا كنجمع هنا في الكوزينة. انا درت لكم باي باي. مهم الخلطة اللي كنقول لكم السحريه دائما كتكون موجودة معايا ديال اللي شاركتها معكم بزاف المرات، غير هاد المرة دوك القريعات البنات اللي كنت شاركت معكم من ايكيا ديال 20 درهم، دوك الرشاشات، راجلي مين مشيت لدارنا في هاد العطلة ما عاد فين دارها. مهم يمكن اعزكم الله طلعت في la poubelle، عاد ان شاء الله غادي نشارك معكم الحويجات اللي خديت من ايكيا، وراه خديت حتى هاد القراعي ان شاء الله تنشاركو معكم، صراحة زويونين. صافي كما شفتوا هنا غادي ندوز، حيدت كامل الماء اللي كانوا هنا على ال potager، كنحاول انني نخويه قد ما امكن، ما كيعجبنيش يكون chargé، كيعجبني نخدم نكون براحتي، كيعجبني هكذا يكون خاوي. المهم البنات هنايا من بعد ما كنغسل البوطه ديالي كندير واحد شوية ديال الزيت كما شفتوا، وكندوز papier serviette، صراحة كيخليها البنات ترجع كتشعل، يعني هكذا كتلمع زوينة، كترجع البوطه زوينة. صافي هنا المهم كما شفتوا راه نقيت كلشي، غادي نرجع دابا كل حاجة بلاصتها وصافي باش غادي ان شاء الله نمشي نوجد راسي. المهم كما قلت لكم راه ما فطرناش بكري، وحتى الغدا ما مشيناش بكري، مشينا حتى لديك 2:30 3. صراحة لقينا الدنيا عامرة، شحال وحنا كنتسناو عاد باش جلسنا. ايوا صافي المهم هنايا غادي ناكلو داكشي اللي قسم الله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. هنا مليكة كتقلب وكتشقلب في اتاي، السي محمد كانت عنده كره مشى لعب كره وجا. ايوا صافي البنات هادشي اللي كاين، غادي نخليكم وغادي نخلي لكم راحة الله، وحتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي، نلقاكم ان شاء الله في صحة وسعادة يا ربي امين. وسمحوا لي بزاف بزاف الا غبرت عليكم. المهم هنايا هنا غادي نعرف واش توحشتوني ولا لا. الا خليتوا لي بزاف ديال التعليقات فراكم توحشتوني، الا ما خليتوليش بزاف غير نهز شطيطي من باتش هنا ياك. يلا البنات كما قلت لكم غادي نخليكم ان شاء الله حتى نتلاقاو في فيديو جاي، وبسلامه.